أسس بالعربي. مشاهدي أسس بالعربي، أهلا وسهلا بكم في شرح كورس جديد بالعربي ألا وهو كورس التغذية المعتمد من ICCA. النهارده بقى هنبدأ مع شابتر جديد، شابتر 8، ألا هو بعنوان المينرالز، يعني المعادن. عشان كده من المواضيع اللي هندرسها مع بعض النهارده رقم 1 understand the classification of minerals. هنفهم هنا مع بعض تصنيفات وأنواع المعادن. هنعرف إزاي المعادن أصلا موجودة في جسمنا أصلا بشكل طبيعي وموجودة في الأكل في نفس الوقت، وبتتقسم لأنواع مختلفة. يعني فهمك كويس جدا ما بين التقسيمات بتاعتها المختلفة هيديك الأساس اللي نعتمد عليه اخد من دي قد ايه ومن دي قد ايه. رقم 2 discuss the main physiological function of each mineral. وهنا بقى هنشرح الوظائف الفسيولوجية الأساسية لكل معدن اللي لسه كنا بنشير ليها. يعني هنعرف المعدن ده بيعمل ايه جوه الجسم وازاي بيساهم في الحفاظ على وظائف الجسم الطبيعية زي الأعصاب مثلا والعضلات والعظام وغيرها. رقم 3 discuss the health benefits of each mineral. وهنا هنشرح الفوائد الصحية بقى لكل معدن. ما هو الموضوع مش احتياجاته بس، لا، ايه الفوائد الصحية من زيادة المعدن ده والمخاطر برضه من زيادة المعدن ده، لان خلي بالك المعادن غير الفيتامينات، نركز في الموضوع ده. رقم 4 understand recommended intake and source of each minerals. هنا بقى في بعض recommendation هنشوفها، يعني توصيات يقول لك تاخد من المينرالز ده قد ايه بصفة يومية. يعني الكالسيوم الجسم محتاج قد ايه، البوتاسيوم قد ايه، المش عارف ايه قد ايه، الحديد، الكلام ده كله، لانك لما هتعرف الكلام ده وتعرف قد ايه هو موجود برضه في الاطعمه الغذائيه اللي بناكلها، هيوفر عليك انك ويستنج تايم او فلوس في مكملات غذائيه اوريدي هي موجوده في الاكل. هتضل بقى ورقه وقلم، يلا بينا نبدا الحلقه. بتتقسم المعادن زي ما قلنا الرئيسية او اللي هي ميجر، قلنا اللي هي المعادن اللي بيحتاجها الجسم بكميات كبيرة. اما المعادن الماير او المعنى صح البسيطة دي اللي الجسم بيحتاجها بكميات صغيرة. الشوارد هنا قدامنا هي عبارة عن معادن تحمل شحنة كهربائية. طبعا عارفين ان المعدن عبارة عن بيحمل شحنة كهربائية، لا هي موجب ولا هي سالب. اما الشوارد اللي بتبقى يا اما كايتونات يا اما انيونات. لو كايتونات هتبقى عبارة عن البروتونات فيها اكتر من الالكترونات، لو انيونات تكون الشحنة بتاعتها سالبة وساعتها بتكون الالكترونات اكتر من البروتونات. المعادن موجودة في جميع أنحاء الجسم عشان تبقوا عارفين، يعني بتشكل حوالي من 4 ل 6% من الأنسجة بتاعتنا. في طبعا منها موجود في العظام وفي منها موجود في العضلات، وقلنا ان الدور بتاعها في التمثيل الغذائي والاستجابات العصبية والانقباضات العضلية والاستجابات المناعية. كلمة عضوي يعني بيحتوي على كربون، أما غير عضوي هو مركب ما فيهوش ذرة كربون. عشان تبقى عارف المعادن ديت طبقا لحجم الجسم والكتلة بتاعته بتزيد عملية احتياجي او درجة احتياجي من المعادن، وعلى حسب السن والكلام ده كله برضو بتفرق في الحاجة اليومية بتاعة المعادن. يعني الناس اللي هي بتلعب رياضة كتير فبتعرق كتير فبتفقدوا اكتر بعض المعادن والفيتامينز. الالكترونيتات دي من الاخر كده انت لما بتتمرن وتعرق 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 فبتفقد فيتامينات ومعادن من جسمك. المياه اللي انت بتشربها عموما يعني هي نو كالوري زي ما احنا متفقين، بس فيها مجموعة من المعادن بيحتاجها الجسم، بس بصراحة مش كافية ان هي تعوض لك المواضيع دي كلها. لذلك في مشروبات كتير اسمها مشروبات الالكترونيتات هتلاقيها بتتباع في محلات السبلمنتس والكلام ده كله، بس المشكلة فيها حاجة بسيطة خالص، ان هي بتكون فيها 52 جرام من السكر، ده في العبوة الواحد، وبالتالي لما انت تاخد منها هتبقى انت معلش يعني خدت سكر اكتر مما حرقت، فبتبقى مش نافعة زي ما انت تاخدها من مصادر طبيعية. انا بفضل يعني لو عايز تعمل مشروب رياضي صح في البيت يحتوي على الالكترونيتات
مضمون.